وسلمها للمدير المالي. okay. تفضل. شو هالمفاجأة الحلوة؟ bonjour. كيفك؟ تعي نقعد هونيك. يا كيفك حبيبتي؟ وين هالغيبة؟ عم بتعب كتير بالشغل، نظمت قسم الاقتصاد. يعطيك العافية. شو بتحبي تشربي ولا بتتغدي معي؟ يعني إذا رح تطلعي تاكلي بطلع معك. أنت مانك جوعانة؟ بسايرك. لو كنت عارفة إنك جاي كنت قلت لهم يعملوا لك البيتزا اللي بتحبيها. ما كنت مقررة أجي، طلعت معي هيك. يلا قومي.